والله هذا الديج خبلني، خلي اقوم اشوفه. شلونك ابو جاسم؟ اهلا ابو غالب، استريح. تسلم. ما قاعد، اجيتك على مود سالفة مضوجتني. يقول عيني ابو غالب. رحمة لوالديك، هذا الديج مالتك 24 ساعة يعوعي. اي مو هذا الديج اصلي. معود يا اصلي، تجيب واحد مغشوش. والله اعذرني، هذا الديج عزيز علي. فوقاها جاي تعاعي على بيتي. هسه واحد ينام مرتاح. ابو جاسم، هاي الديوشة وين كانت؟ الديج المرحوم مالتي كان صاقر كل هاي الديوشة، ومن ما طلع عن هسه.